طيب شنو مشكلتك ويا الطبيب؟ خلينا نفتهم، ما دام احنا هم فارغين ما ادى شيء والله. يا اخوان، تدرون طبيب الاسنان وين يخلي ايده؟ وين يحط ايده؟ بحلقي. وين يحط ايده؟ بحلقي. الفراغ والله مشكلة والله. وين يحطها يعني؟ ماكو انسان تطلع له سنون باصابعه والله. يعني بحلقي، الطبيب يحط ايده بحلقي. هو طبيب الاسنان شغله يشق حلق ويطلع التسوس. فشنو مشكلتك ويا الطبيب؟ خلينا نفتهم، ما دام احنا هم فارغين ما ادى شيء والله. تدرون طبيب الاسنان وين يخلي ايده؟ انفاسه. ها، طبيعة العمل سالب وموجب. ما اجتمعت امراة اجنبية مع رجل اجنبي الا وكان شنو؟ على الاقل انت يا الديوث تحضر وياها، اقطع الطريق. عيني عزيزتي المرأة، احنا اسفين. كانت محاولة بائسة من عندنا من الفراغ اللي احنا بيه حتى نطلعك من البيت ونساهم بتدمير المجتمع ونخربه، بس ما رهمت. شو نسوي بعد؟ والله الله والعاذرين. دا تشوف احكام دا يحكيها الشيخ، احنا ما نقدر نتدخل بيها بصراحة. فانتظر الطلعة ان شاء الله من تموتين نطلعش ندفنك. وهم خوش طلعة ترى بيها ناس ويحطوك فوق السيارة وفرة حلوة وطويلة وتتونسين والله كريم.